عسلامة، اسمي كريمة ودرني، chargée de projet Alter جربة في association جربة Insolite، ناشطة في المجتمع المدني في مدنين، master sécurité réseau informatique. L'objectif نتاع l'association جربة Insolite انه نخدموا على ال tourisme alternatif، خاطر جربة مش juste بحر وتلة كهو، اما جربة برشا حاجات اخرين. اكثر حاجة حبينا نخدموا عليها في l'association جربه Insolite اللي les jeunes، les insolites وجربه كل قاعدين نخدموا على ال youth empowerment، ال women empowerment خاصه. نحبوا نخلقوا espace نخدموا فيه les jeunes، les femmes، يكون espace مفتوح لينا الكل. احنا في لهنا في مدنين وفي جربه ما عندناش des espaces publics، الناس ما عندناش دار ثقافة وسينما والحاجات هذيك الكل، ما عندناش l'accès ليها. Donc حاولنا انه نخلقوا انشطة وحاجات يشاركوا فيها les jeunes، ciné-vélo، ديما الانشطة نتاعنا ل les jeunes. وحاجه اخرى، لقينا les métiers اللي هما اللي معروفة بهم جربه ياسر قاعدين يندثروا، واللي النساء اللي قاعدين يخدموا فيها مش قاعدين يحسوا بقيمتها، واللي الخدمة هذيك لازمها تتواصل. Donc كيما عملنا لهم des formations كل شيء، les femmes au foyer هذوك تحس les compétences نتاعهم تزادت، تحس اللي هما قاعدين خرجوا يحبوا يوصلوا خدمتهم اكثر وتعلموا معناها ال social media، كيفاش يحكوا فيها، كيفاش يصوروا. Les jeunes اللي هما مش actifs برشا بصورة كبيره، علاش؟ على خاطر ما يحسوش بال importance نتاع ال vie associative. Presque في مدنين اللي هما les associations اللي مش اللي قاعدين ينشطوا كل شيء مش les associations تاع les jeunes. معناها حتى كان les jeunes اللي هو يعرف l'importance نتاع ال vie associative ويحب ينشط الكل، ما يلقاش النشاطات اللي حاجته بها. البنات مش برشا عندهم l'accès وينجموا يجوا les associations يخدموا في ال vie associative، خاطر في مجتمعنا لهنا محافظين شويه، معناها خاصة les formations كي نمشوا بلاصة بعيدة ولا حاجة ما ينجموش يتحركوا معناها كيما الاولاد. في ال projet في The New Activist بدينا من الاول انه حددنا المشاكل اللي تعدينا بها les associations، معناها كل association شنو المشكل نتاعها، وبعد selon المشاكل هذوما تعدينا ب des formations. هذيك اكثر حاجة عجبتني، معناها les formations صاروا على ال besoin تاعك، معناها مش juste جينا وعملنا des formations وكهو. حكينا les challenges نتاعنا الكل، وبعد حاولنا انه نعملوا les solutions اللي نجموا نخدموا عليهم باش نعدوا les expériences لبعضنا، باش نتعرفوا اكثر على بعضنا. Déjà تعرفت على برشا des associations ما نعرفهمش في مدنين وفي les régions الاخرين، وشكرا لل community هذه اللي تعرفت اكثر على challenges نتاعهم والحاجات اللي ينجموا يعدوها لينا، وكيف كيف l'expérience نتاعنا ينجموا نعدوها لينا.